مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للمملكة المغربية وتحديدا للوبي المغربي، والذي يعتبر الأخطر في العالم العربي والذي لديه نفوذ واسع ويحتل مراكز متقدمة من حيث النفوذ على مستوى العالم. هذا النفوذ ليس من فراغ، فاللوبي المغربي أو كما يحلو تسميته بجماعات الضغط لديه العديد من الأنواع التي وإن تعددت فإنها تخدم المصلحة السياسية بالأساس. كما ذكرت، هذا التعدد مهم من أجل تحقيق الغاية التي يسمو إليها هذا اللوبي، التي تتوافق كذلك مع رؤية المملكة المغربية ومن أجل خلق توازنات فعلية في المنطقة. فنجده مثلا يحتل مراكز متقدمة في اللوبي الذي يشمل مجال المال والأعمال، وتحديدا في الشركات الكبرى والتي لديها تأثير مهم على السياسات الاقتصادية وسياسات الدول العملاقة، والتي لديها تأثير واضح على المشهد العالمي، ومن خلالها يمكن أن تكسب المملكة المغربية حقوقا أو حتى فوائد أو مصالح. وإن تعددت تسميتها فإنها سوف تكون لديها عوائد إيجابية على المملكة المغربية. وتحديدا هذا النوع يختص به رجال الأعمال بالدرجة الكبرى، سواء كانوا مغربيين أو غير مغربيين. فالجالية المغربية مثلا يتجاوز عددها 6 مليون مغربي، تنقسم على أهم الدول التي لديها القرار العالمي، وعلى رأسهم أمريكا، فرنسا، بريطانيا، إسبانيا وغيرها من الدول الأخرى. ولا ننسى كذلك الكيان الصهيوني والذي سوف أخصص له جزءا مهما. كذلك نجد اللوبي الذي يختص في مجال الإعلام والذي يؤثر على العقول في تلك الدول من أجل استساغة تلك المطالب وتلك القضايا وجعلها مطلبا شعبيا. فالإعلام يلعب دورا مهما لتحقيق المصالح القومية المغربية. كذلك نجد اللوبي الذي يعتمد على الدين، خصوصا المذاهب الدينية، السنة، الشيعة، المسيحية، الأرثوذكسية، الكاثوليكية وما إلى ذلك. ولكن من حسن الحظ أن أغلب الشعب المغربي يتبع المذهب السني، ولكن يتعاظم نفوذ هذه الطائفة خصوصا في بلاد المهجر، ويكون لديها تداعيات مهمة على الانتخابات، خصوصا إذا كان هنالك جالية مغربية وازنة في تلك الدولة، مثل الدولة الفرنسية التي فيها أكثر من 1.5 مليون مغربي، والتي لديها نفوذ في كامل الجالية المغاربية التي يتجاوز عددها 5 مليون مغاربي. وهذا رقم مهم يمكن أن يؤثر ويمكن حتى أن يقلب الانتخابات الفرنسية رأسا على عقب. لذلك دائما الجاليات، والتي أوجه تحية إليها من هذا المنبر، هي التي تلعب الدور الأبرز والأهم في تشكيل المشهد السياسي في تلك الدول. وهذا يمكن أن يخلق لوبي يصعب التغلب عليه في أوروبا، في أمريكا، في كل الدول الوازنة اقتصاديا وسياسيا وعسكريا. كذلك نجد اللوبي العرقي، والذي يتمظهر بدرجة كبيرة في الأعراق مثل الجالية العربية أو الجالية الأمازيغية أو الفرنكوفونية أو ما إلى ذلك من الجاليات، ودائما يلعب على وتر العرق. إذن أعزائي المشاهدين، مهما تنوعت هذه اللوبيات فإن هدفها سوف يبقى سياسيا بالأساس، وهذا ما سوف أشرحه لكم في هذه الحلقة، وكيف تلعب المملكة المغربية على هذا الوتر الحساس من أجل الحصول على مكاسب، خصوصا في مستوى الاعتراف بالصحراء المغربية، والتي خصصت مثلا حلقة حول التقدم العمراني الذي يتم الآن داخل الصحراء المغربية، يمكنكم الاطلاع عنها. كذلك تلعب دورا مهما في ضمان مصالحها الطاقية والعديد من الأهداف ومن الملفات التي تعتبر ملفات قومية بالنسبة للمملكة المغربية. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو.
وأنطلق معكم أعزائي المشاهدين باللوبي المغربي داخل الكيان الصهيوني. ومعلومة بين قوسين، أنا ضد التطبيع، ولكن أشرح لكم هذا الملف بشكل محايد، لأن مصالح الدول يجب أن يتم التعرف عليها، خصوصا من الشعوب التي دولها طبعت مع هذا الكيان الاستيطاني. وبالنسبة إلى المواطنين المغاربة الذين يتواجدون اليوم داخل الكيان الصهيوني، فيصل عددهم إلى 800 ألف نسمة، وهي ثالث أكبر جالية للمغاربة في العالم، وهذا رقم كبير، حيث تمثل الجالية المغربية داخل الكيان الصهيوني ما مقداره تقريبا 15% من سكان هذا الكيان. لديهم مناصب مرموقة في عديد الوزارات، في عديد الحكومات، ورشح بعض منهم حتى إلى مناصب رئاسة الدولة أو الكيان الصهيوني. إذن لديهم عدد مهم، لديهم نفوذ متزايد، لديهم تسارع في النمو الديموغرافي بشكل يعني رهيب للغاية مقارنة مع اليهود الشرقيين أو اليهود الأشكناز، يعني يهود أوروبا. ومن مصلحة المغرب، وأنا أؤكد أن هذا الحلقة تخصص جزءا مهما لمعرفة المصالح المتبادلة، أن تجلب سكانها الأصليين الذين كانوا متواجدين في الدولة المغربية، وتستفيد من رواتبهم، وتستفيد من الضرائب التي سيدفعونها للدولة المغربية، كذلك تستفيد منهم داخل الجيش المغربي، وبالتالي تضرب عصفورين بحجر واحد، فهي تقلل من عدد كيان الصهيوني، كذلك تقلل من الموارد التي تتأتى لهذا الكيان من المواطنين الذين يوجدون بداخلها، كذلك تستفيد المملكة المغربية من الخبرات المغربية التي تتواجد بهذا الكيان. وآخرها التفاهم على بناء مصنع للطائرات المسيرة أو الطائرات الانتحارية، والتي تسمى بطائرات الكاميكازي داخل الدولة المغربية. إذن الدولة المغربية ترى أنها يمكنها أن تستعيد هذا الزخم وهذا الجزء المهم من شعبها الذي هاجر في بداية القرن الفارط إلى هذا الكيان. وفي الهجرة العكسية للمواطنين المغاربة فائدة لا تقدر بثمن بالنسبة للمملكة المغربي. أعرف عزيزي المشاهد أنك ستقول أن هؤلاء هم صهاينة وولاؤهم الأول للكيان الصهيوني. أقول لك عزيزي المشاهد أنهم يعني ليسوا بتلك الفكرة التي في ذهنك، خصوصا وأن هنالك العديد من الأسباب المقنعة التي يمكن أن تدفعهم إلى الانتقال إلى المملكة المغربية. أولها هو العنصرية، فالكيان الصهيوني لديه عنصرية مع اليهود الشرقيين أو اليهود العرب بصفة عامة، مثل يهود المغرب، مثل يهود العراق، مثل يهود مصر، تونس وغيرهم، ويسمون بيهود السفرديم أو اليهود الشرق أوسطيين، ويضعونهم في نفس مرتبة اليهود الفلاشة الذين يأتون من أثيوبيا، يعني مع المواطنين الأفارقة. وبالتالي نجد تمييزا عنصريا بين يهود الأشكناز الأوروبيين البيض أصحاب البشرة البيضاء وذوات العيون الزرقاء والشعر الأصفر مع باقي الأجناس الآخرين، وهذا يدفعهم إلى النقمة على هذا الكيان أكثر فأكثر، خصوصا وأن هذه العنصرية أصبحت متفشية بدرجة كبيرة. وحتى منذ نشأة هذا الكيان كان اليهود الأشكناز الأوروبيين يقدمون على أنهم أسياد ويعطونهم المزارع والأراضي والمكاسب، ووضعوا اليهود العرب كعمال لهم، وهذا كان بمثابة الصدمة لهم. ولكن بسبب الحرب مع الدول العربية والكيان الصهيوني أصبح رجوعهم مسألة يعني غير مرغوب فيها من الشعوب العربية في تلك الحقبة، ولكن يمكن إصلاح هذا بشكل أو بآخر. وبطبيعة الحال من يكون ولاؤه لغير المملكة المغربية يمكن أن لا يتم إسناد الجنسية له، أو يمكن حتى طرده أو ما إلى ذلك. المهم أن الأجهزة الأمنية المغربية تشتغل
شغلها وتجلب فقط المواطنين الذين سوف يكونون مواطنين صالحين داخل المملكة المغربية. وخلاصة القول، المملكة المغربية سوف تستفيد اقتصاديا برفع موارد الضرائب لديها وتقليلها لدى الكيان الصهيوني، كذلك سوف تستفيد من الخبرات المغربية والتي سوف تخسرها الأجهزة الأمنية والكيان الصهيوني عموما، كذلك سوف يتم التخفيض في عدد المجندين داخل الكيان الصهيوني، وسوف تكون المغرب هي الرابح الأكبر في هذه القضية. ويمكن أن تعتمد في هذه المسألة على تاريخ تواجد اليهود داخل المملكة المغربية، والذين قدموا إلى المملكة المغربية على عدة مراحل، أبرزها مرحلة المحاكم التفتيش في الدولة أو في المملكة الإسبانية، والتي قامت بتقتيل وتهجير المسلمين واليهود، والذين وجدوا في المملكة المغربية في تلك الحقبة يعني الملاذ الآمن لهم، وتواصل تواجدهم على مدار قرون. تعايش المغاربة المسلمين واليهود مع بعضهم البعض، ويوجد الآن داخل المملكة المغربية حوالي 30,000 يهودي مغربي، وهذا يدل أن المملكة المغربية بلاد تسامح للأديان، يمكن أن يعيش فيها المسلم المسيحي أو حتى لا ديني، وهذا أمر مهم جدا لإظهار الصورة الحقيقية للمملكة المغربية، ولا يتم تقديمها على أنها دولة يعني متعصبة وما إلى ذلك، خصوصا وأن الآباء والأجداد لا يزالوا يتذكرون حفلات الحي اليهودي فيما يعرف بالملاح، حيث كانت تدار في عدة مدن مغربية منها فاس وسلا ومدن أخرى، حيث تعايش اليهود المغاربة ضمن قبائل الأطلس والجنوب وغيرها، وذلك بالرغم من دسائس الاستعمار التي تدعو إلى التفرقة. إذن أعزائي المشاهدين، بعد أن تعرفنا على اللوبي المغربي داخل الكيان الصهيوني وتأثيره وحجمه، سوف أقدم لكم أهم القضايا التي ضغط المغاربة داخل الكيان الصهيوني من أجل أن تقوم بالتطبيع. من أبرزها هي مسألة الاعتراف الأمريكي بمسألة الصحراء أو قضية الصحراء المغربية، وكانت هذه المسألة يعني بمثابة يعني صفقة القرن كما يحلو تسميتها من بعض الصحفيين. وهنالك العديد من الملفات الأخرى التي سوف تقام في المستقبل، خصوصا في المجال العسكري والمجال الفلاحي بالدرجة الأولى، ولقد ذكرت لكم في حلقات فارطة حول مسألة الثورة الزراعية الخضراء داخل المملكة المغربية. إذن بعد التعرف على هذا اللوبي داخل الكيان الصهيوني، أمر معكم إلى اللوبي المغربي داخل الدولة الفرنسية، والتي كانت هي المستعمر السابق للمملكة المغربية. ويقدر عدد مزدوجي الجنسية يعني الذين يحملون الجنسية المغربية والفرنسية ب1.5 مليون، ويمكن أن يكون عدد المغاربة الذين لا يحملون الجنسية أو الذين هاجروا بطرق غير شرعية للمملكة أو للدولة الفرنسية يعني يتجاوز 1,000,000 الآخر، يعني يمكن أن تصل الأرقام إلى 2.5 3 ملايين. يعني يمكن الإخوة المغاربة الذين يعيشون في فرنسا يضعون رقما تقريبيا أو ما إلى ذلك، لأن الدولة الفرنسية تمنع هذه الإحصائيات عن العموم بدعوى أن هذا يمس من قيم الجمهورية الفرنسية. إذن هذا الخزان الانتخابي والقوة العاملة داخل الدولة الفرنسية له العديد من المزايا التي تخدم مصلحة المغرب مع الدولة الفرنسية، ونجد أن الدولة الفرنسية يعني حقيقة متقاربة جدا مع المملكة المغربية، لأنها تعي جيدا حجم ونفوذ وتأثير هذه الجالية. كما أضحى معلوما أن المغرب عمل على تأسيس منظومة من العلاقات بباريس اخترقت حتى أجهزة الأمن والمخابرات الفرنسية، وكانت هي الانطلاقة للوصول إلى اختراق الموساد. ومن المؤشرات التي تفيد بذلك مشاركة الموساد بدور نشيط في تتبع تحركات المهدي بن بركة وخطة إيقاعه ثم اختطافه، وهذا ما أوضحته وثائق ملف التحقيق في قضية اغتيال المهدي بن بركة
بنبركة بعد سقوط طابع السري للدولة عنه. ويعتبر مهدي بن بركة من أبرز الوجوه المعارضة للنظام المغربي، وتم اغتياله في سنة 1965، وهو من مواليد الرباط أصلا، وكان له تحركات مهمة. والاغتيال يعني كان في الدولة الفرنسية وتحديدا في العاصمة باريس، وهذا أظهر حجم نفوذ وحنكة المخابرات المغربية في ذلك الحين، وأنها يمكنها أن تصل أي شخص تريده في أي مكان في العالم عبر أجهزتها هي أو أجهزة مخابرات أخرى، أو تخترق يعني أي شيء يمكن أن يخطر ببالك. وهذا يدل أن المخابرات المغربية لديها نفوذ متزايد ونفوذ كبير منذ القديم داخل الجمهورية الفرنسية، بالإضافة إلى الجالية المغاربية والمغربية خصوصا، لأن المغاربة يؤثرون حتى على الجالية التونسية والجزائرية في الدولة الفرنسية. وبالتالي يتجلى لنا أن اللوبي المغربي سواء عبر عمليات استخباراتية، سواء عبر ثقله الديموغرافي داخل الدولة الفرنسية، والذي يؤثر بشكل أو بآخر على السياسات الفرنسية، يؤثر على الإعلام، يؤثر على المشهد بصفة عامة، خصوصا وأنه لاحظنا مؤخرا وجود وزيرة مغربية في الحكومة الفرنسية، أو وزيرة يعني من أصول مغاربية بشكل أو بآخر. وهذا يدل أن المغاربة دائما يصلون إلى أعلى المراتب، دائما يحققون كجالية مكاسب يعني تفوق يعني الجاليات الأخرى. فمثلا قدرت مجلة بلومبرغ أن الجالية المغربية تقوم بتحويل سنويا أكثر من 10 مليار دولار من الدول الأجنبية إلى المملكة المغربية، لتكون بذلك الجالية رقم 2 في العالم العربي بعد الجالية المصرية من حيث تحويلات المواطنين بالخارج. وهذا يدل أن الجالية المغربية هي جالية كبيرة من حيث العدد، يعني جالية لديها نفوذ اقتصادي مهم، وهذا بطبيعة الحال أمر مهم من أجل تسيير القضايا وتسيير الملفات الحساسة للمملكة المغربية. وبناء على ما سبق ذكره، تمكنا الآن أعزائي المشاهدين من معرفة حجم الجالية المغربية داخل الدولة الفرنسية، داخل الكيان الصهيوني، حجم نفوذها، دور المخابرات في القيام بعمليات ميدانية. كل هذا يصب في البوتقة التي تقر بالمصالح الأمن القومي الاستراتيجي للمملكة المغربية. وما سوف أقدمه لكم الآن هو نوع آخر من النفوذ المغربي، ولكن داخل الدولة الألمانية. الدولة الألمانية لم تكن تعترف أصلا بالصحراء المغربية، ولكن لاحظنا في الفترة الأخيرة انقلاب موقفها 180 درجة. جزء هام من المحللين يرجحون أن اللوبي المغربي كان له دور مهم في الاعتراف بالصحراء المغربية، خصوصا وأن الدولة الألمانية هي دولة صناعة السيارات، يعني دولة الماكينات والماكينات الألمانية، وهو شعار معروف في العالم بأسره. والمملكة المغربية اكتشفت حقل أو جبل تروبيك، والذي خصصت له حلقة فارطة يمكنكم يعني الذهاب ومشاهدتها، وكانت من أنجح الحلقات في هذه القناة، والتي تجاوزت المشاهدات فيها أكثر من 200,000 مشاهدة. وهذه الحلقة أفادت بالمعلومات التي تؤكد وجود معادن ثمينة يمكنها أن تجعل المملكة المغربية من كبار المصنعين للسيارات الكهربائية، والتي يمكنها أن تصنع من خلاله 270 مليون سيارة كهربائية أو بطارية سيارة كهربائية، لأن السيارات الكهربائية هي السيارات المستقبلية. وأغلب الدول الأوروبية الآن سائرة في التقليل من الاعتماد على المحروقات، وجعل السيارات الصديقة للبيئة مثل السيارات الكهربائية هي الأساس في الشوارع الأوروبية. واللوبي المغربي تفاهم بشكل أو بآخر مع لوبي صناعة السيارات
الألمانية، والذي دائما يراعي مصالحه الشخصية، والذي قام بالضغط على السادة أو السلطات داخل الدولة الألمانية من أجل تلبية المطالب المغربية حتى يكون للمستثمرين الألمان موطئ قدم من هذا الجبل المهم. وبالتالي نجد هنالك دائما رابط غير مباشر بين الصناعة، بين الاقتصاد وبين السياسة. هنالك يعني جهود أخرى للمملكة المغربية، سواء جهود دبلوماسية أو جهود على مسارات أخرى، ولكن المسار الذي اعتمدناه الآن الذي يقر بقوة ونفوذ اللوبي المغربي هو أمر واضح للعيان. صحيح أنه ليس الدور الوحيد من أجل تحقيق المطالب المغربية، ولكن له دور بارز في تحقيق هذه المطالب. هذا كذلك ما نجده في اللوبي المغربي داخل الدولة الأمريكية، والتي فيها تقريبا 300 ألف مواطن مغربي، وهو كذلك رقم مهم يجب أن نقف عنده، لأن الدولة الأمريكية هي أكبر دولة في العالم، أكبر اقتصاد في العالم، أكبر قوة عسكرية، يعني هي كاقتصاد تقريبا لديها خمس أو ربع الاقتصاد العالمي، هي لديها قواعد في كل قارات العالم، أكثر من 200 قاعدة عسكرية، هي التي تحدد السياسات العامة للعالم بأسره. والتغلغل في هذه الدولة هو بمثابة يعني تحقيق لمصالح الأمن القومي المغربية بكافة الأصعدة، خصوصا وأن اللجنة الأمريكية للشؤون العامة الصهيونية أيباك أعلنت أنها سوف تستضيف وزير الخارجية المغربي ناصر بوريتا في واشنطن. وظهور بوريتا في هذا اللقاء سيكون أول تواصل علني بين مسؤول مغربي رفيع المستوى وجماعة ضغط في الولايات المتحدة، حيث تعتبر لجنة أيباك أكبر لوبي يهودي داعم للعلاقات الأمريكية الصهيونية. وبحسب قناة E24 فإن هذه الخطوة تأتي بعد تسجيل امتعاض دوائر القرار في المغرب عن مخرجات جلسة مجلس الأمن الأخيرة، وفي فترة ضبابية تعيق استنتاج موقف واضح من إدارة الرئيس الأمريكي جو بايدن تجاه ملف الصحراء المغربية. إذن أعزائي المشاهدين، نجد تغلغلا مغربيا واضح في داخل حزب ترامب الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية، والذي قام بتحقيق نتائج مهمة للمملكة المغربية واعتراف أمريكا أكبر دولة في العالم بمغربية الصحراء. ولكن حينما فاز جو بايدن والذي يعتبر من الحزب المعارض لدونالد ترامب، كان هنالك تململ من الاعتراف بالصحراء المغربية بشكل صريح، ويعني الانسياق وراء ما اتخذه الحزب المعارض له. ولكن اللوبي الصهيوني خصوصا في داخل جماعة الضغط اليهودية أيباك يعني يقوم بدور يعني محوري من أجل تقريب العلاقات المغربية الأمريكية حتى في ظل تغير الشخصيات داخل الدولة الأمريكية. إذن أعزائي المشاهدين، بعد أن تعرفنا على كل هذه المظاهر للقوة للوبي المغربي، لا يخفى علينا أنه يمكن كذلك أن نجد لوبيات أخرى داخل المملكة المغربية تقوم بمصالح ضد المملكة المغربية من أجل حماية مصالح وطنها الأم، مثل الجالية الصهيونية التي يوجد فيها مغاربة يعني لديهم فداء ولديهم ولاء أول للمملكة المغربية، كما يوجد مغاربة لديهم ولاء أول لدولة أو لكيان الصهيوني. ويجب التفطن إلى هذه النقطة المهمة. أرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى تأتيكم حلقة عرب شو. وإذا أعجبكم هذا المحتوى يمكنكم مشاركته في الفيسبوك في أي يعني وسائل التواصل الاجتماعي، وأنا لا أمنع أي شيء عن حقوق الطبع والنشر، وهي متاحة للجميع. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومات، وانتظروني بإذن الله كل يوم خميس على الساعة 5 بتوقيت القاهرة في موعدنا القادم إن شاء الله.